يا هلا يا هلا، شلونكم؟ شخباركم؟ مشتاقة لكم كومة كومة. هنا احنا والعائلة رايحين مكان كلش حلو يطل على اليمن، على ماي، على اجواء، زوارق ومدري شنو من هاي العشاقة، على ماي شط. احنا هذا اكتشفناه، ما صار هواي من اكتشفنا هذا البستان. بستان بسيط وحلو ولطيف وبي قعدات خاصة وبي قعدات. قلنا خلينا ناخذ أكلاتنا ونروح احنا والعائلة شوي نستمتع، نغير جو. طبعا هذا الحكي قبل أيام من رمضان. هنا بلشنا نحضر للأكل احنا والعائلة. طبعا هنا كملنا أكلاتنا وغسلنا ايديناتنا وكملنا وبلشنا نستكشف البستان. طبعا هو قلت لكم يطل على ماي، وانا لحيت زايد بالتصوير، حبيت اصور هاي النوارس. نوارس من اذب لها ما اعرف عندها عداوة وياي، ما تجي، اذب لها اكل. حاولت، قلت للرجال، قال بس ذبي لها اكل تجي، بس هي صراحة ما اجتي، بس انا ظليت اصور. طبعا هو البستان مو ذاك الكبر، بس هو مرتب كلش حلو، مرتبة وزارعة خضرة وزارعة أشياء، ورود وما أدري شنو، مسوي كلش مطي جمالية كلش حلوة. مسوي هاي قعدات خاصة مثل قعدات عربية، كل واحد يجي يأجر عنده أجار بسيط، يمكن يطوف شي بسيط، بس كلش حلو كان. طبعا احنا استمتعنا وكملنا، وهسه بلشنا نحضر نرجع لبيوتنا. خلينا نحافظ على نظافة المكان، طبعا ما نخلي ولا شي ورانا، مثل ما استلمنا نظيف نسلمه نظيف. وإن شاء الله حبيتوا الفيديو، مو تنسون تشتركون بالقناة يا معودين، اشتركوا بالقناة وخلوا لايكات. وطبعا نختمها بهذا المنظر الجميل اللي يجنن من الغروب.